السلام عليكم، شلونكم شباب؟ شو اخباركم؟ معكم ميزر من قناة ميزر. اليوم راح نلعب ماينكرافت اصدار جديد 1.17. محضركم هواي اشياء من هنا والاشياء هنا موجودة وبالسرعة واحد واحد. شفتوها بعد. هاو creeper، اعوذ بالله، والله ما طفرت ليه؟ ايش طفرها؟ تعال، اخ تعال. هاي هنا ال goat ويانا، كانت هناك، شو طفرت هنا؟ وانت لا تفجر، تعال هنا تعال. لا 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 لا، خربيك خربيك. يلا خلينا نسهد من الصبح. هنا الموارد الجديدة، مو جديدة يعني، هنا كريستال واشياء. هاي هنا يجينا diamond، يلا حبة diamond عادية. هاي تجينا شنو؟ ها تجينا هاي ال raw iron، نطبخها لازم. هاي فحماية عادية، redstone. انا ما مستكشف والله. ذني creeper ات اثنين gold، يجينا raw gold. شو والله، وخر وخر. هذا gold؟ لا هذا copper. Copper copper شنو؟ وقف وقف ثواني. Copper والله ما اعرف، جايب لكات copper ما اعرف والله. هذا ال gold المهم قلت لكم. هاي لابس مرة ثانية فهم. هاي هنا الكريستال، والله ما اعرف شنو فائدته. هاي الكريستال طلع لي اثنين من ذني، ذني شنو فائدتهن ما اعرف. هاي هنا ما عليكم من عندها. هاي اني عود اريد اسوي هاي الخريطة مال ال map. زعطوط زعطوط. انا خوذة شنو؟ لحظة، انا قتلت skeleton طلع لي لحم. What the fuck؟ معلش سباكيتي XP XP شنو سباكيتي؟ هاي هنا والله ما اعرف شنو. وهاي هنا grass، هذا carpet ترى، carpet يعني مو بلوكات. هاي هنا والله ما اعرف شنو فائدتها، حطيت عليها شمعة level ترم فوق ما شفتوا بعد. او شو اسمه، هاي هنا هاي وين راحوا؟ خل اجيبهم واجي، يمكن عند البيضات مالتهم. ها خرابيكم، وين رحتوا؟ اوهو creeper الزعطوط. هي تعال شيك بالماي، تعال. لا لا زعطوط. ايه هذا مال حبات. What the fuck؟ هذا حبار عادي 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 عادي، حبار عادي. بس اذا نجيب البيضة مال الواحد الثاني نكتب spawn. بعد شنو؟ ها glow هذا، فهذا يعني شوفوا الفرق بيناتهم. هذا يضوي لما اشوفه بعد من الضربة شو يطلع، بعد هذا شو يطلع. وربه هذا حلو يجنن والله. المهم كان اليوم الفيديو قصير، يعني بس نسوي اشياء على شو اسمه التحديث الجديد. ومع السلامة.